كنافة بالمانجا حلو رمضاني، بيفكرنا برمضان وممكن ناكله في الايام العادية برضو لو انت مخزنة مانجا او كده. النهاردة عملتها لكم بشكل بسيط جدا، مش مكلف تماما. نص كيلو من الكنافة، حطيت عليه 3 معالق كبار من السكر الباودر، ونص كوباية او كوباية الا ربع من الزبدة المذابة على سمنة بلدي. يعني انا بحب احط الميكس ده على بعضه، بيدي طعم حلو قوي وبيخلي لونها حلو قوي لما بتتحمر يعني. هنا حطيت السكر. هنا هغلف الكنافة كلها بالسمنة والزبدة. هجيب طاسة سخنة على النار، هحط فيها الكنافة وهقلب فيها باستمرار عشان ما تتلسعش من تحت، على نار هادية طبعا لحد لما تبدأ تتحمر معايا. دي اظبط طريقة، انا بحب احمرها من فوق، ما بحبش ادخلها الفرن. الفرن بتتلسع بتتحرق، ما بعرفش اتحكم فيها، لكن دي بتحكم فيها، بتبقى تحت ايدي. هنا هجيب بولة هحط فيها 3 كوب من الكريم شانتيه. هضيف عليهم كوباية كبيرة من المانجا المركزة المحلاة المثلجة. طبعا المانجا هنا حوالي 350 جرام. هضربهم مع بعض بالمضرب، بقلبهم الأول على الهادي قبل ما أشغل المضرب عشان ما يطرطش. بعد كده ده القوام النهائي. بجيب بقى البولات بتاعتي، لو عندك صينية مش شرط بولات، لو عندك كوبايات أي حاجة حابة تعملي فيها شكل، حابة تعمليها مثلا نظام لكل فرد، تعمليها أكل جماعي زي ما تحبوا الشكل ده بتاعكم انتوا. هجيب طبقة من الكنافة على سيرب. انا كنت عاملاه مجهزات سيرب خفيف عادي. بعد كده طبقة الكريم شانتيه، بعد كده هحط المكعبات من المانجا، بعد كده هحط تاني طبقة كنافة وطبقة سيرب، وهكذا باقي الخطوات كما موضح في الفيديو. واخر طبقة هي المانجا. طبقة معايا عملت جيلي من المانجا بيلمع المانجا من فوق، ما بيخليش شكلها يتغير ولا تدبل ولا كمان طعمها يتغير، بيحافظ على شكلها طول الوقت، وده الشكل النهائي. عملت كمان منها شكل تاني بولة، حطيت عليها مانجا من فوق وفستق وورد مجفف. حقيقي تستاهل تجربة.